عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي كلشي مزيان؟ الاخوان عافاكم المحسنين، الله يرحم لكم الوالدين، تعاونوا معنا. راه انا في اقليم تارودانت، دوار عين سيدي الغريس، جهة ولاد برحيل، دوار الجفاف. اللي الناس ديال ولاد برحيل راه غادي يعرفوا البلاصه. الله يرحم لكم الوالدين، راه حنا ولينا كنعسو على برا. انا عندي جوج بنات ما باغيينش ليا الدار مازال. اش من الدار؟ عندي بيت وحده، بيت وحده اللي عندي. الناس كاملين كيدخلوا لديورهم وانا باقية في الزنقه. شوفوا فين ناعسين، الحصيرة ديال الجيران، الفراش اللي هما ديالي. ما عندي فين نمشي، ما عندي فين ندي دوك البنات، ما عندي فين نديهم. راه ديك البيت ما باغيينش يدخلوا ليها، ما باغيينش يدخلوا ليا لديك البيت. عندي بيت وحده والعشه اللي كنت عايشه فيها déjà شحال هادي من عام، ولكن دابا راه في هاد الواقعة راه ما قدرتش مازال، وبناتي حتى هما ما قدروش انهم يدخلوا ليها. الله يرحم لكم الوالدين، محسنين تعاونوا معنا، الله يرحم لكم الوالدين.